بيصارة، زويته بلدية. بغيت نقولها واحد الحاجة، بين سبور بين سبور، جريو على حافظ الدراجي، الله يرضي عليكم ولا ما جريو على حافظ الدراجي. ماشي شي حاجة، والله ما تنهضر على اساس شي حاجة ولا زعما je sais pas quoi شنو غيبداو les interprétations ولا شي حاجة. راه ماشي كويري بعدا، اول حاجة بعدا ماشي كويري، ما تيفهمش في الكورة، فهمتيني؟ حتى ال langage ديالو كيفاش يهضر ماشي شي كويري، وماشي كويري، ماشي زعما ماشي شي كويري، ماشي كويري، عمرو قال يلعب كورة. deuxièmement باسل، هضره مقطع، هادي باسل، راه كاع عزيزين عندنا بلداننا، وكل واحد تيبغي بلادو، زعما عادي بنادم يبغي بلادو، ولكن باسل زايد فيه شوية. وراه اللي تصنت للتعليق ديالو في الماتش دابا ديال l'Algérie و la Guinée équatoriale، la Guinée équatoriale، غينيا الاستوائيه، الجزائر وغينيا الاستوائيه، un bon match، un bon match. الجزائر لعبوا مزيان، لعبوا مزيان. الاخرين حتى هما c'est apparemment c'est avéré que c'est une bonne équipe، c'est عندها le style latin، latino، الكره ديال هذا، donc sont coriaces. سالنا الماتش، الجزائر خسرت، لا سالا الماتش ب1-0. Mais الجزائر c'est une grande équipe، تقريبا le même rythme، les mêmes qualités، هذا ما y a pas de chance، ils ont raté beaucoup de buts. Mais حافظ الدراجي ما عرفتش انا داك المستوى، ديك الهضرة هذا ما تي والله الا تي bon. جروا عليه، الله يرضي عليكم لما جروا عليه، راه c'est زعما pour moi ما c'est ça devient زعما désagréable de l'écouter، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. Bon courage toutes les équipes arabes، ان شاء الله بالتوفيق.